بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم خاوتي؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. في الفيديو هذا راح نتكلموا على أغلبية أعطال سخان ماء جانكير 11 لتر. أول حاجة نجيو لها خاوتي، نجيو للبريكة هذه، السيلان تاع البريكة هذه نفيريفيوه نشوفوه est-ce que قايس في الحديدة ولا لا، على خاطر كون ما يكونش قايس راح البريكة تاعنا ما تشعلش. هذا السيلان، هذا سيلان رقيق، هذا لازم فيريفيوه، نحطوه في البلاصة تاعو، هذا في المكان تاعو، هذا هو المكان تاعو، لازم يجي بال position هذه. ومن بعد نجيو البلاصة هذه هنا يركب فيه الخيط تاع البريك، ونتأكدوا الأخرى هذيك، نتأكدوا باللي ما تقيسش الحديدة تاع الزر اللي نضغطوا عليه نشعلوا به ال chauffe-eau. نزيدو نروحو لهنا وين thermocouple، هذا thermocouple نحكوه في ال papier verre كي ما تحكمناش الشمعة تاعنا نحكوه بال papier verre. ومن بعد نجيو الأنبوب هذا كيف كيف نحوه وننسفو فيه، نمضوه، نطفوه bien وشو نتأكدو باللي راه مشو مسدود. ومن بعد نجيو ال bague هادي كيف كيف، كيف نعرفوها باللي مسدودة ولا لا؟ كي نضغطوا على الزر هذا، زر الاشتعال، كي نسمعوا الصوت نعرفوها باللي normal. لكان ما سمعناش صوت الغاز يخرج، ثم راهي مسدودة لازم تسرح. ومن بعد نجيو la bobine هذه، هذه la bobine، هذه la bobine خوتي قليل من تفسد هذه la bobine، تسمى ناقصة l'embout تاعها ياسر. وهنا يركب فيها ال thermocouple، هذا ال thermocouple يجي في ال klixon هذا، هذا ال klixon خوتي راهو عنصر حماية، عنصر حماية لازم ما نحوهوش، لازم ما نحيوش الخيط تاعو، نشنتيوهم برك في بعضهم كيما هكا ونجربوا la flamme تاعنا. الا كان حكمت la flamme تسمى راه ال klixon تاعنا فاسد لازم نبدلوه، الا كان ما حكمتش تسمى défaut، تسمى راه klixon راهو لاباس عليه ماهوش défaut فيه. ومن بعد وين نجيو المشاكل عدم اشتعال السخان تاعنا، كي ما يشعلناش السخان تاعنا ونجيو كاين ثلاثة ولا 4 أسباب. الأولى نروحو لحاجة سهلة، نجيو للسيربونتا، السيربونتا هي عندها circlips هذا نحيوه أو جاي لاصق في ال bloc، نحيو tuyau تاع السيربونتا. ومن بعد كاين البلاصة هذه كيف كيف جاي ال côté الآخر كاين clou هذا تاع ال flexible نحيوه. ومن بعد عندنا les vis، كاين وكاين هذا ثاني تاع وين يدخل الماء، كاين les vis، كاين vis هذا راهو يتحل بال tournevis américain، وكاين vis هذا وهذا، وكاين vis هذا، وكاين deux vis لتحت هادوما، و deux vis على ال côté الاخر. ومن بعد نحيوها ونحيو السيربونتا تاعنا نسرحوها. راهو عندي فيديوهات ندايرها في القناة، دوك نخلي لكم الرابط تاع الفيديو كيفاه تسرحوا السيربونتا ولا كيفاه تنظفوا السيربونتا، دوك نخليه الرابط تاعو نخليه لكم في الوصف. من بعد وين نجيو خاوتي، نجيو للفلتر هذا، هذا الفلتر نحيو ال circlips نجبدوه نلقاوه خامج أعزكم الله، نلقاوه خامج نظفوه من ال calcaire، ومن بعد نرجعوها ويجي في البلاصة هذه. ومن بعد وين نروحو البلاصة هذه، هذا la membrane، نجيو نحلو ال bloc، ال bloc تاعنا، ال bloc تاع الماء نحيوه فيه deux vis، نحيوه ونفتحوه، أو فيه هذه la membrane فيريفيوها est-ce que مقطعة لا ما، إذا كان ماشي مقطعة تسمى راهي normal. زيد نفيريفيو la tige هذه، فيريفيو la tige هذه، شوفوها إلا كان تخدم libre ولا لا، تدخل وتخرج libre ولا لا. إلا كان مدايرة نطفوها كيف كيف نطفوها. نزيد نجيو l'axe هذا المسؤول على الغاز نطفوه، ولا نديرو له la graisse، نديرو la graisse. وزيد نجيو للبلاصة هادي كيف كيف نديروها la graisse، نطفو البلاصة هادي كيف كيف نديروها la graisse، نديروها غير شوية شوية بالخاوتي، ولا نطفوها بالخل. من بعد وين نروحو خاوتي؟ نروحو لسيلان الماء. كاين نقطة أخرى قبل ما نروحو الماء اللي يسيل، كاين l'installation ثاني لازم نفيريفيوها، راني نسيتها، راني درك تفكرتها. Installation كي يكون bouché وما شعلكش لازم نفيريفيوه. نجيو هنا اللي عنده القطرة تاع الماء، اللي عنده القطرة كاين خاوتي اي حاجة متعلقة بالقطرة راهي jointurée، راهم كامل les jointures. كاين les joints لازم نبدلوها، les joints نبدلوهم في ال bloc تاع الماء. ولا كان ما صلحلكش joint jointuré، لازم تبدل ال ribonnier. ولا كان ما صلحش ribonnier لازم لك bloc، ما فيها حتى هضره. هو pourtant غالي صح، ال bloc راه غالي، قريب 500,000 ولا صفر قداه. ومن بعد وين نروحو خاوتي؟ نروحو les bagues. Les bagues هذم يسقسيوني ناس ياسر، يقولوا لي وعلاه نبدلوهم les bagues. Les bagues نبدلوهم وعلاه؟ على خاطر شوفوا تاعنا كي نشريوه جديد راه يجي معاه gaz de ville، وكاين عنده الغاز تاع القرع، gaz butane، هذاك لازم يبدلهم ولا يقلبهم gaz butane. الفرق بين les bagues تاع القرع وتاع ال gaz de ville، تاع ال gaz de ville يجيو حاشاكم التقابي تاعهم واسعين، عكس تاع ال butane يجيو ضيقين الاخرين les bagues تاعهم. كاينه حاجه خوتي نصيحه، لازم تشري حاجه اصليه، حاجه d'origine، ما تشريوش العوالي هذاك، ومن بعد كي تجي راح تركبها يدير لك مشاكل. طريقة سهلة خوتي، رانا درنا فيديوهات ياسر عليهم كيفاه تنحي الشهادات تاع chauffe-eau de bain تاعنا. نحيهم بالطريقة هذه. وهام les bagues فيها 12 باقة، وال bague تاع الشمعة 13، نحكي على 11 لتر، 11 لتر جانكار، 11 لتر فيه 12 bague وواحدة تاع الشمعة. ونجيو l'axe هذا ثاني خوتي كيف كيف، هذا ثاني كي يكون chauffe-bain يشعل كما نقولوا النار تشعل قبل ما تشعل العين، راهو ال défaut. ولا كي نطفيو العين، نشعلو العين ونطفيوه يبقى النار شاعلة، ال défaut ساعات نلقاوه في الاخر. هذه لا membrane ولا la tige هذيك اللي كنا نحكيو عليها، ولا l'axe اللي كنا نحكيو عليه، ولا l'axe هذا لازم ننظفوه. بعد نجيو البلاصة هذه نديرو لها la graisse، كاين البلاصة هذه نديروها la graisse. هذه هي خاوتي محسوب الأغلبية تاع الأعطال تاع chauffe-eau جانكار. وهذه هي، ما تنسوناش بالاشتراك في القناة وتدعمنا بزر like. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.